بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الغيث، الحمد لله على نعمة المطر. وهذا الغيث في يوم ما شاء الله في يوم 9/5/1403 الهجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. وهذا جبل القنعية برنيه بالقرب من جبال المصاليخ. نزل ما شاء الله. اللهم لك الحمد على هذه النعم الكثيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وما أجمل هذا المنظر، وما أجمل رحمة الله، وما أجمل الغيث، وما أجمل البر، وما أجمل إبداع الله، وما أجمل صنع الله الذي صنع كل شيء، فسبحانه ما أقدره وسبحانه ما أكرمه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله القدير، لا إله إلا الله العليم. سجلت هذه المادة في يوم 9/5/1403 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد بجبال القنعيات برنيه.